اتنين طيارين في الجيش الأمريكي اختفوا بطريقة غامضة من على منطاد مراقبة وهم في مهمة روتينية لمراقبة الغواصات اليابانية خلال الحرب العالمية التانية سنة 1942. وبعد ما اليابان دمرت ميناء بيرل هاربر، دخلت أمريكا الحرب ونشرت مجموعة كبيرة من منطاد المراقبة اللي مهمتها تراقب أماكن وجود الغواصات اليابانية وضربها. وكان في منطاد مراقبة بيجهز عشان يطير من قاعدة جوية أمريكية، وكان هيطير من فوق جسر جولدن جيت لمسافة 45 كيلومتر لجزر فالون. والمفروض المهمة دي هتاخد 4 ساعات. ما تنساش تشترك في قناة اليوتيوب وتتفرج على الفيديوهات هناك ودعمني. الطيارين هما الملازم إرنست كودي وعنده 27 سنة، والضابط تشارلز آدمز وعنده 34 سنة. ابتدوا الطيارين رحلتهم على الساعة 6 الصبح، وبعد ساعة ونص الطيارين شافوا بقعة زيت كبيرة في المحيط الهادي، فدي علامة إن ممكن يكون تحتها غواصة يابانية. وفي وقتها بلغوا قاعدتهم الجوية ورموا صواريخ مضيئة اللي عملت أعمدة ضخمة من الدخان، والصواريخ دي علامة على مكان وجود غواصة يابانية اللي هيضربوها بالصواريخ المدمرة. ولكن بطريقة غامضة المنطاد طار لفوق واختفى، عشان بعد كده القاعدة الجوية تبعت طيارتين بحرية للبحث عن المنطاد، ولكنه اختفى. بعدها ست راكبة حصان على شط جنوب سان فرانسيسكو شافت المنطاد، وباستخدام المنظار بتاعها شافت فيه 3 رجالة اللي هم المفروض يكونوا 2 بس. وللأسف وقع المنطاد بعد كده واتقسم نصين في مدينة اسمها ديلي. الغريب بقى ان الشرطة ما لقتش اي طيار من الطيارين موجود على المنطاد، اختفوا. بعدها الناس قالوا ممكن يكون الطيارين نطوا في المحيط، ولكن حتى لو نطوا فهم بيكونوا لابسين سترات نجاة، يعني هيطفوا على سطح المية او هيوصلوا لاقرب شط، ولكنهم اختفوا. لدرجة ان الجيش الامريكي معرفش يوضح للناس ايه اللي حصل للطيارين. ولحد دلوقتي المنطاد ده لسه موجود في متحف من المتاحف الامريكية. وفي الاخر قولي رايك، تفتكر ايه سبب اختفاء الطيارين بالطريقة الغامضة دي؟ بس كده متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. سلام.